المشاهدين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال يا ربي. عواشر مباركه لجميع الناس اللي عندي في القناه، سواء القدام سواء الجداد. كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم. اليوم احبابي غادي نقدم لكم مسمن معمر اللي هو ساهل، يعني بمكونات سهله كنقدروا نحضروا مسمن. كنحتاجوا على بركه الله معلقه ديال الخميره الكيماويه، معلقه كبيره ديال الخل، معلقه ديال الزيت النباتيه، ومعلقه صغيره ديال الملحه. كنبدا نضيف الماء بسم الله حتى كتجمع ليا العجين ديالي كما كتشاهدوا معايا. بالنسبه للبنات انا هذا الدقيق هذا اللي استخدمت هنا، يعني ماشي دقيق ديال النوعيه الرطبه، دقيق شويه بين وبين، بين رطب وحرش شويه باش ما كنحتاجش ليه الفينو. كنستمر هكا في الجمع ديال العجينه ديالي. وغير غير كنجمعها، ما كتحتاجش مني واحد المجهود باش انني ندلكها او لا. انا استعملت هنايا كيلو ديال الدقيق، نتوما يعني تقدروا تنقصوا من الكميه او لا تزيدوا في الكميه على حسب عدد الافراد اللي عندكم في الدار ديالكم. بنات العجينه ديالي تجمعات، ها هي كتجيني زوينه، ما محتاجه مني لا دليك لا حتى شي حاجه. كما كتشوفوا عندهنها بشويه ديال الزويته. بحال هكا غناخذ واحد البلاستيك غذائي ونغطيها ونخليها ترتاح ساعه نص ساعه على حسب الوقت اللي عندكم نتوما. بين ما هي كترتاح ليا دابا غادي ندوز باش نحضر معكم الحشوه. بقاو معايا ما تمشيو فين. البنات دابا المكونات عندي خيزويه كبيره مشلضه يعني الجزر، عندي ربع ديال صدر ديال الدجاج، عندي هنا كميه من الزيتون ماشي بزاف ماشي شويه كما كيبان لكم، عندي هنايا معلقه كبيره ديال الربيع مقطعه، عندي معلقه ديال البابريكا، عندي معلقه ديال الملحه، نص معلقه ديال الابزار، عندي زيت الزيتون، عندي زيت نباتيه، عندي الابزار، عندي الخرقوم. دابا البنات غادي نديرو 8 معالق كبيره ديال زيت الزيتون، نضيفو عليها زيت نباتيه، الكميه اللي غادي تشحر لنا البصله ديالنا. بسم الله. كنخلي البصله ديالي تهبط شويه هاد الحشوه هذه اللي اقترحت عليكم هنا البنات سهله، يعني في متناول الجميع، يعني ما عندك حتى شي حاجه في الدار سهله. غادي توجدي هاد المسمنات معمرين كيجيو في نفس الوقت لذاذين وساهلين في الطريقه ديال التحضير ديالهم. كنخلي البصله ديالي كتشحر، من بعد كنضيف عليها الجزر. من بعد ما نزلات ليا البصله شويه كنضيف ليها داك الجزر ديالي اولا خيزو بحال كنضيف ليها المعلقه ديال الملحه باش كتجيني بنينه، كتشرب داك الملحه وداك الابزار كتجيني لذيذه بحال هكا. كنخليها تزيد تنزل شويه
غير شويه باش كنضيف عليها الدجاج بحال هكا البنات. دابا غادي نضيف الدجاج ديالي. تقدروا نتوما تبدلوه تضيفوا شامبينيون بلاصه الدجاج، تقدروا ديروا طون كفته اللي متوفر عندكم واللي تشهى خاطركم. دابا البنات غادي نضيفوا معلقه ديال الخرقوم هكا، ومعلقه ديال البابريكا ديالي. كنحرك مزيان من بعد ما كيتشحر ليا الدجاج ديالي مع البصله مع الخيزو، كنضيف ليهم ديك المعلقه ديال المعدنوس مع داك الزيتون، ونتلاقاو باش نوريكم كي غادي ندير لهاد المقادير اللي عطيتكم باش نعمرو بهم المسمن ديالنا. دابا البنات الحشوه ديالي بارك عليها غادي نخليها تبرد وغادي ندوز نشكلوا العجينه ديالنا. نطحنها، نعاود نزيد نطحنها باش ما تخسرليش العجينه ديالي. نطحنها غير شويه باش داك الدجاج ديالي يولي حتى هو رقيق. ملي نكون نسرحو فوق العجينه ديال المسمن ما يقطعهاليش. مازال خاصو غير شويه. البنات العجينه ديالي من بعد ما شكلتها على هذا الحجم هذا، نتوما تقدروا تختاروا يا اما تزيدوا تكبروه على حسب المقله اللي عندكم، يا اما تكبروه يا اما يكون صغير شويه. كنسرح العجينه ديالي مزيان. كندير لها شويه ديال الزيت كنطويها بحال هكا. كناخذ الحشوه اللي طحنت كنديرها هنا بحال هكا البنات. كناخذ دابا الجهه الاخرى ديال العجينه ديالي كنجيبها على اختها بحال هكا. دابا كنطويها بحال هكا عادي، يعني بحال الطي ديال المسمن العادي بحال هكا. بحال هكا البنات. كندوز كنكمل الكراس ديال العجينه ديالي ثانيه كنسرحها مزيان البنات. يعني طريقه سهله بسيطه ماشي شي حاجه اللي صعيبه. كندير شويه ديال الزيت البنات، ما كنكثرش باش ما يجينيش المسمن ديالي ميدم بزاف. كناخذ هاد الجهه هادي كندير لها هكا
كناخد الحشوه ديالي كنديرها في هاد الجهه، كنسرحها مزيان. كناخد النص الاخر ديال العجينه ديالي كنجيب الخلطه، كنحاول نقادها باش كيجي كله طرف معاكم. كناخد هاد الجهه كنطويها على النص، كناخد النص الاخر كنلقيه معاه بحال هكا. كنكمل العجينه ديالي من بعد ما نسالي نتلاقى معكم باش نطيبو. دابا البنات كنبدا نطيب المسمن ديالي. دابا البنات غادي نقلب المسمن ديالي بحال هكا ونخليه يتحمر. الثانيه بحال هكا كما كتشاهدوا. كيجي زوين بزاف، رائع. دابا البنات طابت من الجهه التحتيه وغادي نقلبها تحمر ليا من الجهه الثانيه. كما كتشوفوا كيجي اللون ديالو زوين. نتلاقاو من بعد ما نسالي الطياب. خليكم معايا.
غنستمر البنات في الطياب ديال المسمن ديالي حتى كنساليه كامل. بالساعه غادي نقدمو لكم. البنات المسمن ديالي وجد كما كتشوفوا، كيجي زوين بزاف، هشيش من برا ومعلك من الداخل. كنتمنى الفيديو ديالي يروق لكم. كنشكركم على الدعم ديالكم، وكنتمنى منكم تزيدوا تدعموني مازال. شكرا لكم، حتى الفيديو الجديد ان شاء الله يا ربي. السلام عليكم.